السلام عليكم اخوان، نتمنى تكونوا بخير. رمضان مبارك للجميع. المهم بالنسبة للاوقات ديال رمضان الاخوان، كيف ما كتشوفوا كاتبين الاخوان هنا ما تيبقاش لينا شوية الوقت، عارفين الوقت ديال الليل دابا كيدوز، ما كنلقاوش كيفاش نمونطو les vidéos وكيفاش نحطوه. هادشي اللي كاين الاخوان، داكشي علاش غابرين. المهم اللعب راكم عارفين انه يوميا الارباح الحمد لله راه كاينه 99%. بالمناسبة غدا كاين ماتش ديال البرازيل والمغرب، كلشي غيبغي يلعبو، حتى حنا علاش لا. بالنسبة لليوم الماتش الاول ديال الدوري الايسلندي لعبناه دروس عادي 5-1. الماتش الثاني الاخوان تاجل ما تلعبش، الموريقه ديالنا راه داخله. الماتش الثالث لعبناه plus، يعني تسجيل 3 اهداف فما فوق. بالنسبة ل screen هي الاخوان ديالها راه نزلناها للدراري في groupe VIP Sport واتساب، اللي بغى يشارك معنا مرحبا يتواصل معنا. المهم نتوما راكم عارفين هادشي، وديما كنزلو شي حاجة كنزلوها بالدليل ديالها، فمرحبا باي واحد. بالنسبة للشرح ديال الورقة راه دي ضروري ما كنحطوه الاخوان اللي ما كيعرفوش يلعبوا في Cote Sport كيلعبوا في ال 1xBet او ال Melbet. بالنسبة لهاد الورقة odd فيها اللي زوين، odd اللي مخلص. الماتش الاول as 3-2 odd 85، والماتش الثاني تا هو as، يعني فوز الفريق الاول في المباراة بجوج. odd اللي زوين، odd اللي مخلص. وكيف ما كيعرف الجميع الاخوان غدا كاين ماتش اللي زوين، كلشي غيبي يلعبو، يعني كلشي غيتفرج فيه سواء لعبوا او ما لعبوش. اللي هو المنتخب المغربي. تواصل على الواتساب اللي بغى يلعب مرحبا.